هاي وحدة من أقدم الوصفات الفرنسية. كريم بورليه وصفة فرنسية كلاسيكية جميلة جدا، ونكهتها ولا أحلى من هيك، وبسيطة على فكرة. رح نحتاج لهي الوصفة 3 من صفار البيض، 3 صفارات بيض. صفار صفار صفار، جميل جميل. فيهن هيك شوية بياض شوي صغيرة بسيطة، عادي اتركوهن. ولكل صفار ملعقة من السكر. لحد هون تمام، واضح؟ طيب. بعدين ملعقة طعام من الفانيلا السائلة أو البودرة، على فكرة شغال يعني. رح نضلنا نحرك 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 ليصيروا هيك، ليصيروا مثل قوام كريمي حريري ناعم جدا جدا جدا. بعد ما يدوب السكر رح ورجيكم كيف رح يصيروا. بعد التحريك المستمر رح نحصل على هذا القوام الجميل. طيب، شو بضل بدنا لهي الوصفة؟ العنصر الرابع والأخير، كريمة. جبت كريمة طبخ، على فكرة مش كريمة حلويات هي والله، كريمة الطبخ. جبت كوب ونص، حطيتهم بالمايكرويف لمدة هيك نصف دقيقة تقريبا، أكتر شوي 40 ثانية يعني. المهم الكريمة دافية، ممكن تسخنوها على الغاز. فضفت الكريمة شوي شوي على خليط البيض مثل ما انتم شفتوا. بعدين جبت 3 ريميكانز أو 3 زبديات بيدخلوا على الفرن، حطيتهم بصينية. راح أخبركن ليش. وبعدين راح ابتدي أسكب هذا الخليط اللي عملته، اللي متكون من السكر والفانيلا والبيض والكريمة، بالريميكانز الزجاجيين هذول. طيب، في حركة كتير مهمة، هي الرغوة. هي الرغوة لازم وضروري كتير انه نشيلها، لانه راح تعمل طبقة غير متجانسة مع بقية الكريم بورليه. طيب، بعدين رح انزل بمي مغلية لحوالي تلت الريميكن او الكوب الزجاجي هذا، لعند تلته. ماشي، يا رب تكون واضحة. حطيت المي لتلت الكوب، وعلى الفرن لمدة نصف ساعة على حرارة 180. وهي النتيجة ببساطة بعد ما بردوا. طبعا حطيتهم بالثلاجة ساعتين 3 لبردوا. وبعدين رح جيب شوية سكر، ملعقة صغيرة من السكر على كل ريميكن، وحركن هيك أو وزع السكر بالريميكن. ورح نعمل أشهر حركة بالكريم بورليه، رح نكرمل السكر أو نحرق السكر، وبعدين نحطه على جنب ليبرد طبعا. لكن هاي الحركة، هو الكريم بورليه عبارة عن هاي الحركة، نكسر السكر المكرمل، نستمتع بنكهة السكر مع نكهة الكريمة جميلة جدا. بتمنى تحفظوا الوصفة ولا تنسوا تعملوا لي فولو. أنا إياد رافع.